سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من وصلكم الفيديو تكونوا باحسن الاحوال يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم واحد ال produit. هي في الحق ما كنتش غنسجل الفيديو، ولكن ملي جربناه هكايا على واحد les taches وخرجوا، قلت علاش لا ما نشاركش معكم، يعني اللي ما كيعرفوش ولا هكايا يستافد معنا في هذا الفيديو. وحنايا كلنا كنقلبوا على شي حاجة جديدة اللي تريحنا شي شوية من تماره ومن داك الحكان ومن داك الشيء. المهم هذا راه واحد ال produit يلا خديناه من بيم وجربناه. المهم شكروه الناس وقلنا نشريوه ونجربوه ونشوفوه واش بصح نيت كيحيد les taches ويحيد الطبايع وداك الشيء، حيت كاتبين فيه ديال الحوايج، يعني الا كانت عندك شي tache في الحوايج ومبغاش تحيد لك ممكن تحيديها. وكاين ديال لافابو وديال الفران، ديال البوطه، ديال المهم بزاف ديال الحوايج ديال كيتستعملوا. الا كان عندك شي كراسة عاوتاني كيحيدهم، يعني مفعولو بحال جافيل في الحوايج وداكشي، ولكن ما كيطبعهم ما والو، يعني كيبقاو اللون بحال اللون هو نفسه نيت، يعني ما كيطرا فيه حتى شي حاجه، غير كيحيد ديك الطبعة. المهم انا جربت لكم هنايا، درت لكم في الفران وغنجربو حتى في المهم الفران خرجو كيشعل. المهم نتوما غتشوفوا في الاخر راه ما حكاتوش اختي، واخا هكاك راه ما حكاتوش داك الحكان. المهم انا رشيت ليها وهي راه كدوز، هي ما حكاتوش داك الحكان. وكان قلت لها سجلي فيديو، خليني قلت لها حكي وخليني نسجل فيديو باش اللي بغاة ولا شي حاجة. المهم حنا راه خديناه من بيم، ولكن من سولت واحد البنت قالت لنا راه كيتباع حتى عند دوك اللي كيبيعوا المواد ديال التنظيف وداكشي. المهم راه كيتباع عندهم. هانتوما عرفتي راه خرج كيشعل، واخا هكاك التصوير راه ما كاينش الضو بزاف في الكوزينة، راه خرج كيشعل، يعني لا الزاج ديالو ولا هكا، يعني ماشي شي حكان حكاتو، واخا هكاك بدا كيشعل. المهم حكات به حتى الفران وحكات به البوطه وحكات به شنو، المهم نتوما معايا شنو حكات به عاوتاني. المهم راه خرج كلشي، خرج كيشعل. واهم حاجة واحد les taches كانوا في واحد الجلسة وكانت تحيدهم باش تصبنهم. والله الا ملي رشينا عليهم هذاك وحكيناهم داك ال produit وحكيناهم خرجوا كيشعلوا. واخا درت واحد الجنب هكا قلت لها غنصورهم حتى من بعد، قلت لها وصبنيهم ولا حكيهم في خاطرك، يعني انا غادي نوريهم الفرق ما بينه وبين. المهم نهار درناه حتى في هذا، حتى في البوطه، هي البوطه راها كانوا حكوها ليها بداك الزيكس الحرش وخرجوا ليها عليها كلها تخربشات، وكلهم هذوك ديولها كلهم قالت لي دابا نبدلهم وصافي. المهم هنايا راه البوطه خرجت كتشعل، واخا ما دارتش ليها شي حكان، يعني كدي وتجيب وخرجت كتشعل البوطه. يعني هاد ال produit اللي خرج والله الا بحال رحمه ربي، كيهني من بزاف ومن الطبايع القاصحين. راه غير كترش عليه كتخلي واحد شوية، عرفتي هذاك الوسخ وداكشي كيتحيد غير هاكا، غير بصبعك كتحيديه وكيخرجوا كيشعلوا. انا في الحق ما عمرني ما خديت شي produit هكا وصدق زعما هكا، لا في البوطه ولا دا يصدق هكا. قلت لها نعاود نرجع ناخذ منه حتى انا، وهي قالت هي غادي ترجع تاخذ منه شي جوج ولا ثلاثة تحطو، يعني لا ما يبقاش. وكما قلت لكم راه قالت لي السيدة راه كاين حتى يعني كتاخذو غير من دوك اللي كيبيعوا البرودويات، ولكن انا ما عرفتش كيتباع عندهم ولا ما كيتباعش. المهم هذا خداتو هي من بيب، الثمن ديالو يمكن شي 20 درهم، 20 درهم هكاك، شي 20 درهم ولا قل او لا، المهم ما فايتاش 20 درهم. ما كنت قلت لها عطيني، قالت لي راني ما عرفتش خديت بزاف وما عرفتش هذا شنو بشحال الثمن ديالو. قلت لها غير عطيني غير الورقة، ونسيت ما شفتش الورقة شنو فيها. المهم حتى ديك الساعة ممكن نكتبوا لكم في التعليق شحال داير وصافي. هذا ما كان. المهم شوفوا كي خرجت البوطه، خرجت كتشعل. المهم ها les taches اللي قلت لكم كاينين في ديك الجليسه، هانتوما حنا نرشو وغنبدا نحك. انا راه بديت رشيت واحد شوية بديت كنحك، قالت لي ويلي وحدي حيدي ديك الفوطه، يضحكوا علينا الناس يقول لك شوف الفوطه اللي كتمسح فيها كي دايرة، هذيك الفوطه راه باقا مزيانه غير تقاست بجافيل، واخا هكاك راه حيدتها لي والله ما خلاتني نقاد بها. قالت لك لا حيديها وديري فوطه واحدة اخرى. انا قلت لها خليني نحك بها، بغا نجرب ماشي مشكل. ها انتم البنات عرفتي راه خرج كيشعل زعما بلا حكان. الا كان عندكم شي حاجة مثلا هكا وعلى les taches هكايا، هذيك راه واحد الشوكولاط تا هو محطوط تما يا بنتي اللي حطاتو تما راه تا هو غادي يتحيد. والمهم زوين، يعني اللي عنده شي les taches في شي قميجه ولا هكا، يعني ماشي بحال جافيل ما كيطبعش، يعني ما كيبرقعش الحوايج. مثلا شي لون يكون فيه شي. شي طبعه تبغيو تحيدوه مثلا يولي بيض، حيت فايت ليا خديت واحد ال produit هكا هو في الصفر نيت. دابا لا مشيت للدار حيت انا باقا عند دار اختي، نقدر نوري لكم. كتحطوا غير على الابيض فقط، اما على اللوان راه بحال جافيل يعني كيكشفوا يعني اللون كيوليو بيضا بحال حاطه جافيل. هذا لا، هذا كيحيد الطبايع بلا ما كيتبدل ليهم اللون، يعني كيبقاو نفسهم. وخصوصا ملي نشف ولا واعر، يعني تحيدوا الطبايع ديال بصح. يعني 20 درهم الواحد حتى لا خسر فلوسو، يعني 20 درهم حط واحد 20 درهم في هذا ال produit ما غيندمش عليه. يعني بحال ماشي بحال شي produit ات اخرين الواحد كيحط فيه مثلا واخا يحط فيهم غير 260 ولا 300 ريال، ما كيخرجوش ليه هذا وكيبقى فيه الحال. هي على البوطه في الحقيقة الواحد كيبغي يرتاح منها، يرش فيها شي رشات هكا ويدور وشوية يعاود يمسح. انا بعدا ماشي من محبين نمسح البوطه، كتفقصني. ايوا المهم هذا، المهم انا غير عجباتني هذا، يعني هاد كيرجع هادو، كيرجع البوطه وكيرجع الفران، وقلت والله تنشارك معكم. يعني بنادم المعلومة ما يعني شفت شي حاجة عجباتني نشاركها معكم باش اللي ما كيعرفوش الواحد ينقص عليه واحد شوية ديال التماره، ماشي بحال يبقى يحك يحك ولا يحيدهم. الا لقات شي طبعه ديك الساعة لا في هكا لا في الصاله ولا في مثلا شي nappe، يعني كنت قالت لكم غير بشي حاجة هكا بغيتو تصبنوه كامل بغيتو تحطوه فوق الطابله. المهم كي زعما ديال تبراد القلب صافي. هذا ما كان. المهم انا راني كاع الحوايج اللي ممكن انا ما جربتش معكم غير الحوايج، يعني شي قميجه ولا شي حاجة، ولكن مادام خرج هاد الجليسه هكا راها كانت معلكه ديال بصح ومازال غتزيد تحكها هي. انا قلت لها نحك هاد الطراف هادو باش غير نوريهم واش كيخرجوا ولا لا. ساعة خرجوهم كيشعلوا، ناخذ انا واحد وفاش نمشي للدار ديك الساعة نجربوا لكم على الحوايج ولا على شي حاجة واحدة اخرى. المهم لو بغيتو نجربوا لكم على شي حاجة واحدة اخرى وهذا كتبوها لي في التعليق، ديك الساعة نجرب لكم قبل ما تاخذوا وصافي. المهم انا درتهم هكا وخليتهم ينشفوا. اليوم راه كانت الجو شوية مغمغم، وفطرنا برا، كانت الجو زوين وكانت صابه الشتا وجلسنا فطرنا هنايا. صافي دابا حنا فطرنا ونضنا تقريبا راه شي 11:30 هكاك فطرنا ونضنا. قلت والله تنجرب لكم هاد ال produit. غير فطرنا خرجت هي مشات البيم ورجعت. المهم هنايا راني صورت لكم واحد اللقطة في القلايه الهوائية، قلينا فيها غتصايب اختي ديك الزليجه باغا تصيفطها لاختي واحدة اخرى، ودرت هاد كاوكاو كيتقلى في القلايه الهوائية، تتقلى من داكشي، وقلات فيها حتى هذا الزنجلان. المهم كتسهل هذه بعدا بلا ما يبقى الواحد اللي عنده. ايوا هذا ما كان. تهلاو في روسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.